أجزاء. ما أنتم أغلب يعني شغلكم كان إلكتروني، فبس أريدكم تعرفون على الأجزاء الأساسية. So microscope has become one of the most هاي العدسة. Okay هاي أظن هذه هذه هاي ocular lens، هاي أو هاي objective lens، يعني هاي فأول ما بدأوا كانوا يستخدموها لينس واحدة. The first compound microscope was around 1590 هاي بداياته and up to the microscope you are using in histology lab. يعني المفروض تشوفون بالhistology lab أكثر متطور من أول ما تشوفوه. The microscope has allowed scientists to make discoveries about the invisible world. يعني هو اللي خلانا نعطينا اللي انطانا الفرصة انه نستكشف الاجزاء الانفيزبل، الشغلات الغير مرئية مثل البكتيريا، السيل، الهيستولوجي، كل هاي العلوم معتمدة على الميكروسكوب. فهو بمجموعة من الأجزاء الأساسية. هذا الجزء احنا المفروض نخلي عينه هنا، فهاي يسموها الأوكيولار لينس أو الآي بيس، الجزء العيني. لأن أنا خلي مثلا من أبي أشتغل خلي عيوني هنا وخلي العين بهاي المنطقة. اوكي هذا يسمونه head of the microscope، هذا هو الهيد، وهذا هاي اي بيس تيوب، هاي الجزء اللي يحمل لنا العدسة العينية. هاي يسمونه الذراع arm. اوكي عادة تحمل الميكروسكوب من هذا الجزء تشيله، يعني تشيله من ما ينكسر، فهنا المكان اللي نشيله من عنده. safety ستوب، هاي هنا شلون مثل المقابض في سبيل انه تحافظ على العينات يعني بمكانها وتحركها. عندنا هاي الاوبجكتيف لينز، هاي اللي طبعا هاي تكون مختلفة، تبدي اكو 4 10 100 40 20 40 100، فحسب شنو حسب تحتاجه انت تخلي العدسة اللي تريدها. وال100 تقدر تخلي اللي يسموها الاويل، يعني تخلي لها اويل شلون مثل الزيت خاص بيها عشان تخلي الرؤية كلير واضحة. هذا ستيج كليب يعني شلون مثل تشيل يلزم السلايد، يعني مثلا تخلي السلايد هنا، فهذا اللي يلزم السلايد. اوكي اخليه هنا وبعدين اجي احرك بحيث يتحرك لي يمين يسار او اب اند داون. اوكي 4 اتجاهات يتحرك هنا السلايد. هاي يسمونه ستيج، هذا تخلي عليه العينة. هذا illuminar field، هنا اكو لايت، طبعا هنا اكو بutton او يعني شلون مثل دقمة يعني تدوس هالبutton تنطيك اللايت اون اوف. هذا هنا الاون اوف مالته. هي عادة هاي الاون اوف السويتش يكون بالنهاية. هاي القاعدة بيس، وعندنا هاي رابر فيت. هاي الكورس ادجستمنت، عندنا الفاين ادجستمنت. ذني مهمات اذا هسه انا خليت العين هنا السلايد واريد اقربه، يعني المفروض تكون جدا المسافه قريبه، فانا اجي اقرب. ليش اقرب؟ استخدم الكورس، هذا الكورس هذا يساعد لي للستيج بحيث تكون تصير العين هنا قريبه على العدسه، بس احاول مو اقربها، اذا قربتها حيل ممكن تنكسر. ماشي بعدين من اوصلها بحيث انا من اجي اشوف الصوره بدأت تطلع. هاي الانترنت فجأة هذا السلايد يراويك الأجزاء الأساسية الميكروسكوب. فمثلا إذا تيجي تخلي العين، وين نخلي العين؟ أخليه هنا on stage، هاي يسمونه stage. أوكي وهذا stage كليب يعني شو مثل ماشي مثل شي هولد، يعني يسوي لنا هولد للسلايد بحيث ما يتحرك. نخليه هنا شو مثل السبرينج، أخليه سلايد وبعدين أغلقهم فيلزمون السلايد ما يتحرك. خليت عيني هنا بالستيج. قلنا انه انا اذا اجي اباوع منه اخلي العين هنا، يعني منها تباوع، فلذلك يسموها هاي الاي بيس او الاوكيولار لينسز، يعني العدسات العينية. وهذا الجزء مثل التيوب يحملنا الاي بيس تيوب، التيوب يحمل لنا العدسة الاوكيولار لينسز. فعندنا هذا الارم، قلنا هذا نقدر نشيل الميكروسكوب من هذا الارم. عندنا هذا الهيد اللي يحمل لنا
الأكيولار لينسز، وهذا الجزء اللي يحمل لنا الأوبجكتيف لينسز. يعني هاي أوبجكت لينسز وهاي يسموها أكيولار لينسز. الأكيولار اللي يعني العيني، والأوبجكتيف اللي يخلي به العينة. هذا ذني الماجنيفيكيشن يختلف حسب شنو، حسب أنا شنو اللي محتاجته. يعني تبدي من 4 10 20 40 إكس و100. أوكي. فعادة ال 100 اللي اللينسز تحتاج تخليها، ما تحتاج يعني تخلي لها اويل تطلع الصورة بشكل أوضح. زين. ف هاي الأجزاء الأساسية هاي يسمونها الكورس ادجستمنت وهذا فاين ادجستمنت. هاي شنو فائدتهم؟ من أجي أخلي العينة هنا. اوكي. طبعا شو اكو مسافة ما بين الأوبجكتيف لينسز وما بين الستيج. فشنو فائدة هذا الكورس ادجستمنت؟ انه من احركه راح raise this stage up، يعني راح اخليه يرتفع بحيث انه العينه راح توصل قريب من اللينسز. اوكي. فانا هنا جاي اباوع مثلا اخلي عيني هنا، جاي اشوف بالاي بيس، جاي اشوف اكو صوره بدات تطلع. من تجي الصوره تطلع اوقف بعد ما استخدم الكورس، لان اذا ضغطت عليه زايد ممكن اكسر السلايد. راح اجي استخدم الفاين، يسمونه الفاين نوب او الفاين ادجستمنت. هذا راح يقرب لي بس بشكل كلش قليل بحيث يحافظ لي على السلايد ما ينكسر. فعلى كيفي احرك هذا الفاين راح تطلع لي الصوره واضحه. المفروض هنا انا اقدر اشوف صوره واضحه. واذا مثلا الصوره مثلا اريد اشوف شيء اكبره، اجي من هذه العاتله هذه افرها تفتر احول من سلايد الى سلايد، يعني اخلي الميكروسكوب على حاله، يعني الستيج على حاله، ما عدا انه الاوبجكتيف احولها بحيث اقدر اكبر السلايد. شنو بالله هاقينا هذا ستيج، هذا كليب، هذا اللينسز. عندنا هذه اللومينار فيلد لينس هاوسينج. هنا اكو مثل هو اللايت، هو يسمونه لايت ميكروسكوب بظلام، يعني مثل الظلام. فهذا اون اوف، لكن تشعله راح هذا مكان الضوء راح يجي هنا او يجي على السلايد. هاي بيس قاعده، وهذا رابر فيتس. يعني هاي الاجزاء الاساسيه. طبعا هو اكو اختلافات، مثلا عادة اللي عندنا بالمختبر يصير بيه 2 اكبر لينسز، عادة 2. واكو نوعيات تكون هنا ماكو لينسز يخلون كاميرا، تجي شاشة هنا. اوكي. الشاشة بحيث ممكن ما تخلي عينك عليه، لا الشاشة تقدر تشوف شنو الموجود هنا، تقدر حدا تسجلها، يعني حسب حداثة الميكروسكوب. هسه شنو البيربس من الميكروسكوب؟ اوكي. to magnify tiny object. تكبر و magnify large تقريبا نفس الشيء، معناها image of the tiny object، يعني اي شيء يعني حجمه صغير ما اقدر اشوف بالعين مجرده انا استخدم الميكروسكوب. can magnify object 40 times 100 times 400 times the size of the object. هاي انا اكبره بمultiplication مختلف حسب شنو، حسب حاجتي له. So what type of microscope we'll be using in the class? We use the compound light microscope for most of our lab activities. In the light microscope, source of energy for viewing the object. Compound microscope contain 2 lenses of magnifying specimen at the same time. The eyepieces occur in one of the object lenses. يعني النوعين من الميكروسكوب راح نستخدم هنا عادة. فهذا هاي الأجزاء مثل ما شفناها سنجي نشوف. هاي قلنا عليه نسميها الاي بيس. هذا الاي بيس او يسموها الاوكولار لينسز، يعني هاي اللي عاده اللي يشتغل الميكروسكوب يخلي من يبقى يشوف السبيسيمن. So also known as the ocular, contain the first lens you look through, usually a magnification of 10x. يعني قدرتها هاي تكبر لك 10x. Okay, on top of the body tube. هذا البادي تيوب تكون في مكانها الاوكولار لينس on top of the body tube، على يعني قمة البادي تيوب. هاي قلنا نسميها objective lenses. الأوبجكتيف يعني تخلي الأوبجكت هاي تكبرنا العين هنا نخليها. فشو جاي يشوفون إنه هاي تقرأ هنا هاي كم إكس هي تنطيك الماجنيفيكيشن. أوكي. تشوف إنه حاول تكتب لك هنا تحتاج أويل أو ما تحتاج أويل حسب، يعني كل لينسز عليها التعليمات اللي المطلوب يعني من عندك تراعيها. Used in combination with the eyepiece.
يعني هاي الأوبجكتيف مع الآي بي اثنيناتهم يعني يشتغلون بتناغم سوا. provide a range of magnification تعطينا التكبير. magnification range from 40x to 400x located on the nose piece at the bottom of the body tube. هاي مكانها. هسه هاي النوز بيس hold the object lenses. هاي شنو فائدتها؟ قلنا هاي مثل تفتر بيها مثل عتلة. هاي مكان هنا دي يعني تفتر بحيث أنا أقدر أغير، لأن هو هذا عندي ال source of light. مثلا خليتها هاي من الأربع هنا، أجي أنا هذا أقدر أحركه، لأن هو شلون يفتر أحركه بحيث أخلي ال second lenses أو الثالثة وهكذا. hold the object lens يعني فائدته هو راح يلزمهن hold them. rotate قلنا راح يفتر rotate to enable magnification. located at the bottom of the body tube موجودة في قاعدة البادي تيوب. هذا البادي تيوب قلنا على القمة مالته موجودة الأكيلر، وعلى البيس موجود عندنا الأوبجكتيف لينسز. هسه قلنا هذا الأرم الذراع فائدته سبورت يعني الأجزاء، بس إحنا عادة نريد نشيل الميكروسكوب نشيله من الأرم، لأن إذا شلته منه راح تكسر اللينسز، فعادة هو المكان اللي تقدر carry the microscope. الأرم support the upper part of the microscope. وظيفته أيضا هو يسند ال upper part used to carry the microscope. وعادة نستخدمه بحمل الميكروسكوب. When carrying a microscope, always have one hand on the arm and one hand on the base. يقوم من نشيله على مود يقع من عندك، تخلي هنا one hand هنا و one hand جوا على مود يعني support إذا تريد تشيل المكان المكان. هاي base البيس هاي البيس صار لها support the whole microscope used to carry the microscope. هي اسناد الى الميكروسكوب كامله تاخذ يعني carry the weight يعني وزن الميكروسكوب. when carrying the microscope always have one hand to the arm and one hand under يعني تخلي لك جوا وتشيله. هسه stage هذا يسمونه stage. هذا نخلي عليه سلايد هنا سلايد اللي histology microbiology whatever the slide خلينا أنا خليه على stage. زين عادة إذا ما تشتغل وتكمل تعقم هاي المنطقة، إن أنت ما تعرف شنو السلايد شنو البي فعادة نعقمها. هذا الستيج هالصورة حية من يعني السلايد support the slide. بعد شوي هنا هذا الكليب. شوف شلون تخلي السلايد بحيث يلزم يعني الكليب يعني يلزم السلايد ما يتحرك، بعد تخليه هنا ما يتحرك وتتحركي بدني. هاي عتلة دني هنا تحركها ممكن تتحرك right left and up and down front or left. Support the slide. The slide contains a specimen or object that you are viewing in the microscope. يعني يقول لك هو support يعني تحمل السلايد أو تقدر تحركه ب viewing on the microscope. هذا stage هذا الموجود قلنا عليه هذا اللي يلزم إن السلايد شلون يكلب يعني يصير مثل السبرينج يعني من تحركه هيك برا وتخلي السلايد يرجع عليه فيرجع مثل يقفل على المكان ما يخلي بعد السلايد يتحرك. هذا هو الكليب احنا نسميه الكليب. help to hold the slide in place. يحمله بمكانه usually one on each side of the whole stage opening to stage clip. عادة عندنا اثنين stage clip. The stage opening allows light to pass from the light source to the lenses. وعندنا هذا اكو هنا راح جاي نشوف بالمنتصف اكو opening يعني مثل يعني الستيج هذا شوف الاسود من هنا بالنص اكو hole. هاي فائدتها شنو؟ احنا مو قلنا هنا اكو لايت هو اسمه لايت ميكروسكوب. هنا اكو لايت فعم تيجي اللايت من القاعدة من البيس للسلايد عادة عندنا هنا مكان هذا اللي ينطينا يعني تيجي من عند اللايت يجي عند الإضاءة. فمن أجي أخلي السلايد دائما لازم أخليها على المكان لأن بدون الإضاءة ما أقدر أشوف أي شيء. الإضاءة تجي من هنا بحيث إنه وتجي على الأوبجكتيف لينسز
وحتى أقدر أشوف الأوكيولار لينسز. فعادة تخلي سلايد تشتغل كليب وتمركزه هنا، تمركزه على هذا الهول اللي بالمنتصف. light source مصدر الإضاءة. هذا light source provide light necessary for viewing the specimen. يعني هو تعطيني الإضاءة. طبعا هنا هم هذا يكون مثل الروتيت، يعني شيء يتحرك هنا دائما بحيث أنه أريد أتحكم بالإضاءة، أزيدها أو أقللها من هنا. usually either a mirror or illuminator. يعني عادة أما مرآة أو illuminator يعني هو إضاءة معينة send light through the stage opening to diaphragm. تنطينا الإضاءة send light ترسل الإضاءة إلى هذا الأوبننج. نجد هذا هنباع شوفوا هذا المكان، هذا الأوبننج موجود بالستيج، فيجي الإضاءة من هنا أتحكم بها مستواه، تجي إضاءة هذا يستلمها تجي من هنا بحيث تجي على السلايد. السلايد مخليه هنا، والسلايد فوقها بالضبط الأوبجكتيف لينسز ومتصل بالأوكيولار لينسز. بالتالي أقدر أشوف العينة. إذا ما خليته هنا، إذا ما أخذت السلايد هنا بالضبط، خليته مثلا هنا على هذا السواد، ما راح أشوف شيء، لأن لازم على مكان الإضاءة. هذا الدايفرام، هذا اللي جوا الستيج، هذا شكله الدايفرام. Wheel or lever located below the stage opening regulate the amount of light that can enter the lens. يعني هذا يحكم كمية اللايت اللي ممكن تدخل اللينسز. may need to be adjusted based on the thickness of the specimen. يعني هذا ممكن نحركه حسب شنو، حسب السبيسمن اللي عندنا، حسب الثيكنس اللي للعينة. course adjustment نعم، هذا course adjustment يعني لأن أهم شغلتين بالميكروسكوب اللي أتحكم بهم بحيث أقدر أشوف العينة course وعندنا هذا الفاين. فهذا course هذا course adjustment raise and lower the stage or objective lens. هذا ايش راح يسوي لي؟ انا اول ما اجي ازم الميكروسكوب خلي سلايد هنا، فالكورس ادجستمنت من اجي احركه راح يسوي لنا شنو raise up or raise down. هذا الستيج كامل يتحرك من احرك هذا الكورس، يعني هذا العتله من احركه هذا يتحرك اما up او down حسب الاتجاه انا حركته. فمن احركه ايش راح اسوي؟ راح اقرب السلايد من اللينسز. اوكي من تقربها use it only when focusing low power for objective lenses. اوكي نجي اقربها راح تطلع لي الصوره تطلع وشي مغوشه، اتركه ابدي بعدين راح اشتغل بهذا الفاين، اسجل الفاين. هذا يسمونه الفاين. fine adjustment knob raises and lower the stage or objective. هو نفس الشيء raise and lower lenses بس exact focusing small distance، يعني ما راح يحرك لنا الستيج بشكل ملحوظ بحيث مثل ما انا اشتغل بالكورس، لا يحركه بس يحركه ببطء وشورت ديستانس مسافات قصيره بحيث تطلع لي الصوره. مثل ما قلت اول ما طلعها الصوره بهذا الكورس تطلع الصوره وراها اني احول على الفاين ادجستمنت تطلع لي شيء مغوش في احمر في ازرق، اشوف اللون وراها بالفاين ادجستمنت راح يطلع لك الصوره الواضحه. A small distance for statistical focusing used it when focusing the medium power and high power. هاي that's all. هاي المحاضرة. Any questions?